شو بك يا حياتي؟ ذبحتيني بكلامك من عبكرة الصبح. ولا بتروسي عامل حالك زلمي وانا عم بقول مهند عاقل. ها مش معقول انت يا مهند، impossible. مش معقول انت، شو بك يا عمي؟ فايقة ورايقة علينا، لك ما سكتي من الصبح يا عمي. روحي على بيت اهلك، اكسب لي حسني واكسب لي من شوفة وجهك. روحي روحي. تفو عليك يا كلب يا واطي يا حقير يا بلا اخلاق يا جاي انت. بعدين اللي بيدق تنين على ايده بده يكون زلمه. روح شوف اسمر. شو معقول؟ صدقت؟ انا عم بمزح معك عمري كله إلى. نور نور بدي احكيك كلمتين. شو nice هالجو. خرج صبي. مهند ريحتك طالعة، يمكن بدك حمام ولو. نور جرصينا بين البشر، بكرة بنتحمم اجا العيد. بس بتعرفي شغلي؟ هلا جوعين، خلينا نروح ناكل لنا بشي مطعم. قولتك واني خورت كمان، يلا خلينا نروح. وجعبالي يسمع كتار كمان. عجبك المطعم مش هيك؟ كتير حلو. تعي نقعد على الطاولة هاي، شرفي عادي. تفضل بابا على الطاولة هاي، تفضل. بابا انت شو بتحبي تاكل؟ ليك على هالملوخية مثل المناشف المبلولة بمازوت. شو بك حياتي؟ غصيت؟ كولي كولي انت. حبيبي اذا متضايق تبعج. قولتك لمني اشرب مي بتدشى. يلا قرقة. قرقته؟ متحرحر يا روحي؟ كل لبن مليح، اللبن مليح. لا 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 داقر. تاكلي حزا؟ بس من شاني، بس هالصحن. يلا حط حالك بصحن وتاع. وما شواربك ملعقة. بس اسمع مني يلي مجنني، بس اسمع مني يلي مجنني. شو انبعجت؟ أنا لا لا عادي. وانت المتهني، اسمع بس اسمع اسمع ما تسمع أبو جعفر يصبرني. هالغناية هدية إلك. مبسوطة؟ ايه معلوم مبسوطة. حياتي كثير عم تشرب water، ليكون معك نشفان بالدماغ. متحرحر يا روحي، متحرحر يا قلبي. أوه. حاسس راسي رح ينفجر ومعدتي رح تنفلق. يسلموا شلاضيمك. بس اسمع مني يلي مجنني، بس اسمع مني يلي مجنني، أنا المتعذب وانت المتهني، اسمع بس اسمع يا لعينك تدمع، جانك ما تسمع أبو جعفر يصبرني.